قوله تعالى: سواء منكم من أسر القول ومن جهر به، أي يستوي في علم الله المسر بالقول والجاهر به، ومن هو مستخف بالليل أي مستتر بظلمة الليل، وسارب بالنهار أي ذاهب في سربه ظاهر، والسرب بفتح السين وسكون الراء الطريق. قال القتيبي: سارب بالنهار أي متصرف في حوائجه. قال ابن عباس في هذه الآية: هو صاحب ريبة مستخف بالليل، فإذا خرج بالنهار أرى الناس أنه بريء من الإثم. وقيل مستخف بالليل أي ظاهر، من قولهم: خفيت الشيء إذا أظهرته، وأخفيته إذا كتمته. وسارب بالنهار أي متوار داخل في سرب. له معقبات أي لله تعالى ملائكة يتعاقبون فيكم بالليل والنهار، فإذا صعدت ملائكة الليل جاء في عقبها ملائكة النهار، وإذا صعدت ملائكة النهار جاء في عقبها ملائكة الليل. والتعقيب العود بعد البدء، وإنما ذكر بلفظ التأنيث لأن واحدها معقب وجمعه معقبة. وجمعه ما تتبع لا، يعني واحدها معقب هذا خبر إنه، والواو استئنافية، وجمعه مبتدا ومعقبة خبر. وجمعه معقبة. ثم جمع الجمع معقبات، كما قيل ابنوات سعد ورجالات بكر. أخبرنا أبو الحسن السرخسي أخبرنا زاهر بن أحمد أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر، ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم ربهم وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون. قوله تعالى: من بين يديه ومن خلفه، يعني من قدام هذا المستخفي بالليل والسارب بالنهار، ومن خلفه من وراء ظهره، يحفظونه من أمر الله، يعني بأمر الله، أي يحفظونه بإذن الله تعالى ما لم يجئ المقدور، فإذا جاء المقدور خلوا عنه. وقيل يحفظونه من أمر الله أي مما أمر الله به من الحفظ عنه. قال مجاهد: ما من عبد إلا وله ملك موكل به يحفظه في نومه ويقظته من الجن والإنس والهوام، فما منهم شيء يأتيه يريده إلا قال وراءك، إلا شيء يأذن الله فيه فيصيبه. قال كعب الأحبار: لولا أن الله عز وجل وكل بكم ملائكة يذبون عنكم في مطعمكم ومشربكم وعوراتكم لتخطفتكم الجن. نعم. وقال عكرمة: الآية في الأمراء وحرسهم يحفظونهم من بين أيديهم ومن خلفهم. وقيل الآية في الملكين القاعدين عن اليمين وعن الشمال يكتبان الحسنات والسيئات، كما قال الله تعالى: إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. قال ابن جريج: معنى يحفظونه أي يحفظون عليه أعماله من أمر الله، يعني الحسنات والسيئات. وقيل الهاء في قوله له راجعة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. روى جويبر عن الضحاك عن ابن عباس أنه قال: له معقبات، يعني لمحمد صلى الله عليه وسلم، حراس من الرحمن من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله، يعني من شر الجن وطوارق الليل والنهار. وقال عبد الرحمن بن زيد: نزلت هذه الآيات في عامر بن الطفيل وأربد بن ربيعة، وكانت قصتهما على ما روى الكلبي عن أبي صالح عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أقبل عامر بن الطفيل وأربد بن ربيعة وهما عامريان يريدان رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو جالس في المسجد في نفر من أصحابه، فدخل المسجد فاستشرف الناس لجمال عامر، وكان أعور وكان من أجل الناس، فقال رجل: يا رسول الله، هذا عامر بن الطفيل قد أقبل نحوك. فقال: دعه فإن يريد الله به خيرا يهده. فأقبل حتى قام عليه فقال: يا محمد، ما لي إن أسلمت؟ قال: لك ما للمسلمين وعليك ما على المسلمين. قال: تجعل لي الأمر بعدك؟ قال: ليس ذلك إلي، إنما ذلك إلى الله عز وجل يجعله حيث يشاء. قال: فتجعلني على الوبر وأنت على المدر؟ قال: لا. قال: فماذا تجعل لي؟ قال: أجعل لك أعنة الخير تغزو عليها. قال: أوليس ذلك إلي اليوم؟ قم معي أكلمك. فقام معه رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان عامر
أوصى إلى أربد بن ربيعة إذا رأيتني أكلمه فدر من خلفه فاضربه بالسيف، فجعل يخاصم رسول الله صلى الله عليه وسلم ويراجعه، فدار أربد من خلف النبي صلى الله عليه وسلم ليضربه، فاخترط من سيفه شبرا ثم حبسه الله تعالى عنه فلم يقدر على سله، وجعل عامر يومئ إليه، فالتفت رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى أربد وما صنع بسيفه فقال اللهم اكفنيهما بما شئت، فأرسل الله على أربد صاعقة في يوم صحب قائض فأحرقته، وولى عامر هاربا وقال يا محمد دعوت ربك فقتل أربد والله لأملأنها عليك خيلا جردا وفتيانا مردا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم يمنعك الله تعالى من ذلك، وأبناء قيلة يريد الأوس والخزرج، فنزل عامر بيت امرأة سلولية فلما أصبح ضم عليه سلاحه وقد تغير لونه، فجعل يركض في الصحراء ويقول ابرز يا ملك الموت، ويقول الشعر ويقول واللات والعزى لئن أبصرت محمدا وصاحبه يعني ملك الموت لأنفذنهما برمحي، فأرسل الله إليه ملكا فلطمه بجناحه فأرداه في التراب، وخرج على ركبتيه في الوقت غدة عظيمة، فعاد إلى بيت السلولية وهو يقول يعني ورم. نعم. فعاد إلى بيت السلولية وهو يقول غدة كغدة البعير وموت في بيت السلولية، ثم دعا بفرسه فركبه ثم أجراه حتى مات على ظهره، فأجاب الله دعاء رسوله صلى الله عليه وسلم، فقتل عامر بن الطفيل بالطعن وأربد بالصاعقة. وأنزل الله عز وجل في هذه القصة قوله سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه، يعني لرسول الله صلى الله عليه وسلم معقبات يحفظونه من بين يديه ومن خلفه من أمر الله، يعني تلك المعقبات من أمر الله، وفيه تقديم وتأخير. وقال لهذين إن الله لا يغير ما بقوم من العافية والنعمة حتى يغيروا ما بأنفسهم من الحال الجميلة فيعصوا ربه، وإذا أراد الله بقوم سوءا أي عذابا وهلاكا فلا مرد له أي لا راد له، وما لهم من دونه من وال أي ملجأ يلجؤون إليه، وقيل وال يلي أمرهم ويمنع العذاب عنهم. قوله عز وجل هو حسب. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله عز وجل اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقفنا على قول الله عز وجل سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. أما ذكر الله عز وجل علمه المحيط بكل شيء، وأن الله عز وجل يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، ومعلوم أن هذه الأرحام أنها مستورة في ظلمات ثلاث يخلقكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث، ويعلمها الله عز وجل، ويعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام، فعلمه جل وعلا محيط، قد أحاط بكل شيء علما، عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به، يعني يستوي عند الله عز وجل من يسر قوله أو من يجهر به، كلاهما سواء، لأن الله عز وجل يعلم كل شيء، ووسع سمعه الأصوات كلها. وقال الله عز وجل في سورة المجادلة قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. تقول عائشة سبحان من وسع سمعه الأصوات، والله إن المجادلة لا في ناحية البيت أسمع بعض قولها وهي في بيت صغير ويذهب أكثره عني، والله عز وجل قال قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. فسمع الله عز وجل وعلمه ورؤيته محيطة بكل شيء.
سبحانه، فلا تخفى عليه خافية. فهو يرى جل وعلا دبيب النملة السوداء في الليلة الظلماء على الصخرة السوداء الملساء، يراه ويطلع عليه سبحانه، ويرى ما في أعماق البحار والمحيطات سبحانه، فلا يخفى عليه شيء. فيقول جل وعلا سواء، يعني يستوي سواء منكم من أسر القول، تسر بالقول أو تجهر به، كله في علم الله واحد. سواء من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. فحتى من أراد أن يستخفي ويذهب فإن الله عز وجل لا تخفى عليه خافية. الليل يخفي من أراد أن يستخفي، ولذلك قالت العرب الليل أخفى للويل. ومعلوم أن من أراد أن يغزو أو يسرق أو يفعل أمور يأخذ الليل ستارا، لكن الله عز وجل يطلع عليه، فهو يستخفي بالليل، لكن الله عز وجل لا يخفى عليه شيء. وسارب بالنهار أيضا، ومن يذهب في النهار ويأخذ مسارب وطرق الله يعلمها، حتى لو حرص على أن لا يعلمها الناس، فإن الله عز وجل يعلمها ويعلم سربه وطريقه سبحانه. وسارب بالنهار. ثم بين الله جل وعلا أن الله أوكل ملائكة يحفظون ويتعاقبون، يعقب بعضهم بعضا، يعني يأتي ملائكة ثم يذهبون، ثم يأتي ملائكة آخرون يعقبونه، كما صح الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في الصحيحين: يتعاقبون فيكم ملائكة في الليل وملائكة في النهار. يعني هؤلاء ملائكة لليل وهؤلاء ملائكة للنهار، وكلهم في شأن حفظ هؤلاء الخلق البشر. ويجتمعون في صلاة العصر وصلاة الفجر، ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم ربهم جل وعلا وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟ فيقول: تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون. فهذه شهادة عظيمة من ملائكة الرحمن لعباد الرحمن المؤمنين الشاهدين للصلوات في الجماعات. فيا ويح من تخلف عن الصلاة، ويا سوء عمل من لم يشهد الجماعات. هذا لا شك أنه لا يكون ممن تشهد له الملائكة. تركناهم وهم يصلون، أتيناهم وهم يصلون، وتركناهم وهم يصلون. والله عز وجل عليم بهم، ولكن الله عز وجل يشهد ملائكته، فتشهد الملائكة الكرام الذين يحفظون ويتعاقبون على العباد بأنهم يعني حضروا وشهدوا هؤلاء المؤمنين الطائعين الذين أقاموا الصلوات في أوقاتها، فشهدوا صلاة الفجر معهم وصلاة العصر. الطائفتان المتعاقبتان من الملائكة الكرام يشهدون صلاتي الفجر وصلاة العصر. فيقول الله عز وجل: له معقبات من بين يديه ومن خلفه. المعقبات معنى إيش؟ يعقب بعضها بعضا، يتعاقبون كما في الحديث: يعقب بعضها بعضا من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. فالله عز وجل أوكل الملائكة بحفظ الخلق والبشر جميعا، مسلمهم وكافرهم على حد سواء. يقول الله عز وجل: قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. قل من يكلؤكم يعني يحفظكم، وهذا الخطاب للمشركين، فالله عز وجل يحفظ الخلق جميعا. وهذا الحفظ، لولا هذا الحفظ الإلهي وهذه المعقبات والملائكة
لهلك الإنسان لتعرض الإنسان للهلاك في كل لحظة، هو متعرض للهلاك في كل لحظة، لكن الله عز وجل يحفظه ويوكل به من يحفظه، حتى إذا جاء القدر ونزل الأجل أخلت هذه الملائكة الكرام بينه وبين القدر، كما صح ذلك عن ابن عباس رضي الله عنه. فهي تحفظ إلى الوقت المضروب والأجل المحدود الذي خلاص ينتهي فيه، فيكون العبد في حفظ الله عز وجل. فالناس كل الناس في حفظ الله عز وجل، في حفظ الله يحفظهم ويكلأهم في الليل والنهار. قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. هذه الآية أيضا سنة الله إلهية، الله عز وجل جعلها وحكم بها بأنه لا يغير ما بقوم حتى يحصل التغيير منهم. فإذا كانوا مستقيمين على طاعة الله فإن الله لا يغير عليه، فيقع العذاب على من خالف وعصى. أما إذا لم يعصي ولم يخالف فإن الله لا يغير عليه، كما قال الله عز وجل في آية أخرى في سورة الأنفال: ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإن الله سميع عليم. ثم قال الله عز وجل: وإذا أراد الله بقوم سوءا، يعني أراد أن يقع فيهم العذاب بسبب ذنوبهم وما اقترفته أيديهم فلا مرد له، لا أحد يستطيع أن يرد عنهم هذا العذاب وهذا ما كتب الله عز وجل من إيقاع العذاب عليهم، لا أحد يستطيع أن يرده. وما لهم من دونه من والي يتولى أمرهم، خلاص ينتهي، فيكونون عرضة لعذاب الله. فهذا وعيد شديد من الله عز وجل لمن عصى أمره. فينبغي المؤمن أن يخاف وأن يحذر عذاب الله وعقابه، وأن لا يغير فيغير الله عز وجل عليه. إذا غير الله عليه، وإذا استقام على طاعة الله فإن الله عز وجل من سنته أنه لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ثم قال جل وعلا: هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال، يعني أن الله جل وعلا يجعل في السماء آثارا عظيمة من آثار رحمته، وهي أنه ينشئ سحبا تحمل الماء والمطر، وهذه السحب ثقال لما تحمله من المطر. فقال الله عز وجل: وينشئ السحاب الثقال، فيجعل البرق يسبق نزول المطر، ويجعل الرعد يسبق نزول المطر، فبرق ورعد ثم ينزل المطر. هكذا الله عز وجل يجعل المطر يسبقه هذين الأمرين في الغالب: السحاب الثقال الممتلئة بالأمطار، الله عز وجل يسوقها وينشئها، ثم إذا أنشأها أرعدت وأبرقت، وإذا أرعدت وأبرقت استهلت وأنزلت هذا المطر والغيث من عند الله عز وجل. لكن هذا الأمر ينبغي أن يكون للمؤمن، يكون بين الخوف والطمع والرجاء والطمع. فقال الله عز وجل: خوفا وطمعا. ونبينا صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى غيما أو ريحا عرف في وجهه، يعني يخاف بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم، وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤيد
بالنصر والتمكين، ومع ذلك يخاف صلى الله عليه وسلم. فكانت عائشة رضي الله عنها تقول له: إني أرى في وجهك التغير إذا رأيت السحاب، وأرى الناس يفرحون به، يعني الناس يستبشرون بالمطر ويستبشرون بالرعد ويستبشرون بالسحاب حينما ينشأ يكون ثقيلا مسودا، فإن هذا يعني في الغالب أنه يكون يمتلئ مطرا وغيثا فيفرحون به. لكن الرسول صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى غيما أو ريحا عرف في وجهه، وأخذ يدخل ويخرج قلقا يخاف. فقالت عائشة رضي الله عنها: إني أراك يا رسول الله إذا رأيت غيما أو ريحا يعرف في وجهك والناس يفرحون بالمطر. فقال: يا عائشة، إن الله عز وجل قال عن قوم عاد فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب مقيم عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. فالله عز وجل ذكر هذه الآية في شأن قوم عاد، وأنهم لما رأوا العذاب مقبل عليهم، يعني من لهوهم وضلالهم وغيهم، أنهم ظنوا أنه السحاب الممطر، قالوا هذا عارض ممطرنا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعائشة: إن هؤلاء القوم لما رأوا العذاب قالوا هذا عارض ممطرنا. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يخشى ويقلق، فإذا نزل المطر استبشر وفرح وعلم أن الله عز وجل أنزله غيثا. فلذلك قال الله عز وجل في هذه الآية: هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا. فالمؤمن يخاف ويطمع، يخاف أن يكون عذابا أو أن يقع في هذا البرق والرعد ما يصيب الناس ويهلكهم. فما أضعف الناس وما أهونهم على الله عز وجل إذا أراد أن ينزل بهم العذاب. فينبغي المؤمن أن يكون بين الخوف والطمع، بين الخوف والرجاء، خوفا وطمعا. وينشئ السحاب الثقال. ثم قال جل وعلا: السحاب الثقال هي التي تمتلئ بالماء فتكون ثقيلة، والماء أثقل ما يكون، وهذه من آيات الله. هذا الماء العظيم والكميات الهائلة من المياه تسير فوقنا، سبحان الله سبحان الله، آية من آيات الله عز وجل. هذه المياه لو توزن أطنان ملايين الأطنان، وهي تمشي تسير في السماء، فسماها الله عز وجل الثقال لأنها ثقيلة مثقلة بالماء. فهذه من رحمة الله عز وجل. فإذا رأينا السحاب ينبغي أن يكون حالنا حال رسول الله صلى الله عليه وسلم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أن يكون الأمر بين الخوف والطمع، نطمع أن يكون مطرا غيثا مغيثا، وأن يسقي الله عز وجل به البلاد وينفع به العباد، ويخاف العبد أن يكون عذابا كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يخاف. ويسبح الرعد بحمده. فالرعد يسبح، وهذا من آيات الله عز وجل. والله عز وجل ذكر في آيات أنه سبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وقال جل وعلا: ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه. فكل هذه المخلوقات تسبح الله عز وجل.
ولها تسبيح خاص بها لا نعلمه، لكن الله عز وجل يعلمه. ومنه الرعد، فخصه بالتسبيح فقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. فجاء في التفسير أن الرعد هو صوت ملك يسوق السحاب ويزجره، فالرعد صوت هذا الملك، وهذا ضعيف. صحيح والله أعلم أن هذا الصوت هو صوت التحام السحب حينما تلتحم بعضها على بعض. هذه الثقال العظيمة الكبيرة تلتحم ويحصل بينها التحام ويحصل بينها تلاقح ويحصل بينها برق وكهرب عظيم. هذه البرق هو كهرب، يصير الكهرب هذا من مثله، لكنه أشد منه بكثير، أشد من هذا الكهرب الذي عندنا بآلاف المرات سبحان الله. وإذا نزل هذا البرق هذه الصواعق يصيب بها الله من يشاء من عباده. فهذا الرعد الذي يحصل بالتحام السحب هو تسبيح من هذا السحاب، من هذا الرعد، تسبيح لله عز وجل وتعظيم له. فكل شيء يسبح بحمد الله عز وجل. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. والعطف في قوله والملائكة من خيفته يدل على أن الملائكة، أن الرعد ليس ملكا الذي يسبح، يعني صوت الملك الذي يزجر السحاب هذا ضعيف، ولكنه صوت التحام السحب واصطكاكها وتلاقحها. سبحان الله، آيات عظيمة. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. والملائكة تخاف الله عز وجل، فهم أعلم الناس بربهم عز وجل، فهم خلقهم الله عز وجل لطاعته، وهم يأتمرون بأمره ويخافونه ولا يعصونه. والملائكة من خيفته يعني تسبح وتسأل الله عز وجل أن يحفظ هؤلاء الخلق والبشر، كما أن الملائكة معقبات تحفظ هؤلاء البشر في الأرض، كذلك حينما تحصل هذه الالتحامات الهائلة وهذا الزمجرة العظيمة التي تملأ الكون زمجرة من صوت الرعد، إذا الملائكة تسبح الله عز وجل وتخشاه وتسأل الله عز وجل أن يلطف بعباده. الملائكة كرام لهم عند الله عز وجل مقام وفي كل أحوالهم يدعون للمؤمنين ويسألون للمؤمنين المغفرة والتوبة، كما أخبر الله عز وجل في آيات من كتابه. ولذلك تقول العرب جون خزيم، جون خزيم رعده أجش. جون خزيم رعده أجش يعني صوته أجش، له صوت قوي. وقوله جون خزيم رعده أجش يعني أنه أسود، جون أسود. العرب حتى يعني ينسبون الصوت إلى الرعد أن صوته أجش، وأنه يعني في الغالب إذا كانت السحب ثقيلة ومتراكبة فإنه يحدث فيها أصوات الرعد، ثم يحدث بعد ذلك البرق، ثم يأذن الله عز وجل للمطر أن ينزل، فيكون بعد ذلك مسريا عن من المؤمنين الخائفين الذين يخافون، كما كان نبيهم صلى الله عليه وسلم يخاف إذا رأى السحاب. وهؤلاء القوم المعذبون قوم عاد كانوا ينظرون إلى السحب المقبلة والعذاب المقبل عليهم ويحسبونها سحبا تمطر أوديتهم، ولكنه عذاب شديد، بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. ونقف على
هذه الآية